أزول مرحبا يسوان ياسيما نوان أركولا أساقو غير غار سيوط لاروسات أشكي توقد خبز الدار سوالنا كوذ الفارينة مي الكثرة ذيك سداورن يفغد خفيفة من القطن يفغد أشكي يفغد يتشورا ذوي كم يطلع فيديو متقرا توي مكاهي توجده. أحلى سلام لكل متتبعين كولا، نقول لكم مرحبا بكم في القناة، شرفتوني نورتوني. اليوم جيتكم بوصفة جديدة، اليوم جيتكم بخبز الدار بالسميد والفارينة، بصح الكثرة فيه السميد، donc تبعوا la vidéo حتى تشوفوا كيفاش نوجدوه. اما كتوايم ذاكي دماغ الكيلة الفارينة ونخماس الكيلة كيني غتزرم préparation او نديفا داك طفا الكيلة الفارينة وطفاغ ثلاثة الكيلات بوران رقاق. سيسينا غسالة الكاسني القهوة الزيت، الكاسني القهوة السكر، السكر على حساب le goût نون، وين يحمي السكر اسي زاد، وين يحمي وين نحمي على السكر اسي سنقص. ثملالت ثغنجي تم قرات كاع تمثوت السانوج اكو ذه نجمة يكسو يفكا بلا مهتوم الملح. حبيباتي هنايا المقادير اللي استخدمتها في هذا الخبز هي كاس ولا كيلة فارينة، 3 كيلات سميدة رقيق، نزيدو معاه كاس تاع القهوة الزيت، زيت المائدة، وكاس سكر. الا حبيتوه حلو بزاف زيدوا السكر، الا ما تحبوش الحلاوة نقصوا السكر، السكر كل واحد على الذوق. الملح، درت 2 معالق صغار تاع الملح باش هكذا يجي السكر مع الملح معتدلين. بيضة، ونزيدو ملعقة كبيرة تاع الخميرة الخبز وملعقة تاع سانوج، ولا اللي يحب الكثر السانوج كثروا. Donc نخلطو كامل المكونات ومن بعد نجمعوهم بالحليب. ذاكي وين يبغى ذي سمغار la quantité ذي سمغار كان الكيلاني إوا وين تفغد اطاس اطاس تحبوين كذا كيف غتي السنة كان كان يهد. ذاكي ثلاث الصيغ اسهل كل les ingrédients ني زوارة داور ناخذ الفارينة ني الزيت ني ني سميتو سقار السكر الملح ثورا سانو غير ستمثوت اكل السانوج. ومن بعد تطفى ثملالتني غترويغ افخيرات تروي ما ستفرشيط ولكن غتزرع كذا خيبولني وهي تسلم تطرزم كان كان directement après نخيط دوك les ingrédients وث النجمه سورن تياد ثورا ما الا كان تزاد الحامو حموث كان كشي طاح كان رزت كان تصموضيني وكنا ونديا يا rapide. voilà après commencer تجمع تاكلي mais كفايه ونو يفكي كميت 5 سوامان جمعت سوامان normal وندي فاش كي او نديني خبز دار بوساكي القطن mais مويني غتتشد خفف ندخفف انا ميدو يامي كما يذكر la vidéo متاكارا. ان شاء الله يا ربي ادسيم la recette تاكي خاطر ونديني غير غد ما شاء الله. voilà ذاك اسمها غاس تملالتني وذ كمية غتجمع كل les ingrédients après تجمع سويفكي كذا وندنا. حبيباتي هنايا الحليب لازم تدفيوه غير شويه خاطر سخون الحال باش هكذا ما يطلعش بالخف وما يخرجش من حكي يطلع بالخف. لازم تدفيوه غير شويه، تكسروا هذيك البروده برك ومن بعد تجمعوه غير بشويه، تجمعوه كيما راكم تشوفوا، ما تكتروش الحليب خاطر sinon العجينه تاعكم تكون جاريه. ما لازمش تكون جاريه خاطر هذه العجينه نسحقوا نعجنوها شويه باش يخرج لكم الخبز تاعكم كي القطن. كملوا la vidéo شوفوا كيفاش كولا تعجن الخبز تاعها. والله العظيم خرج ما شاء الله، خرج كي القطن، حتى اللب تاعو يتاكل ما يطرمش. خرج بنين، même الحلاوه تاعو خرجت سوا سوا، ماشي حلو ماشي صامت، خرج ولا اروع. ننصحكم تجربوه خاطرش كاين اللي ياكلوا به المالح ما يديروش فيه السكر بزاف، كاين اللي يشربوا به القهوه. انايا درتو للقهوه، حنايا ما نحبوش ناكلوه للقهوه، درتو للقهوه. Donc كملوا la vidéo ان شاء الله يا ربي تشجعوا كولا، ديروا les j'aime وتخلوا les commentaires شباب. اما كتوايمكم الصغار تجمع الكل عاشو ذاكي ذي تزوالا او نديني غوا ونداوذا. وسحيو ثرا ركثيني اخر هذه قار أصدك بيمات تارك مامان ويا غادا وني حيوي سينو ما يحيوي داني تحويج مثلا من الفارينة صافي وندي تفغالا غامكيق ذاكي ثورا هذوك الصيغ أتجمع غير كل صح ذي ويرونج مخطات تمنطض لاباتني باسكو يسا سكر يسا ملايين مي سياقي سياقي من بعد تجم شوية غادي يرس هذه سود غتفهم أميك تاركم ثوا ذاكي غتكومونسي مسترا شطح شطح بوامان يحوج ناروك باطاس صافي يحوج لا فورس باطاس سي جوست سترام كان مانا ما ثغي لاباتني تايقا. حبيباتي كيما كنت نقول لازم العجينة تكون ما تكونش جارية كي تلموها لازم تكون قاصحة شوية باش هكذا تعجنوها وتجيكم سمو خبز الدار تاعكم خفيف كي القطن، يجي اللب تاعو يتاكل ماشي معجن. صافي لو كان تبعوا كامل الخطوات اللي راني نقول عليها والله العظيم الخبز تاعكم يخرج لكم ما شاء الله. شوفوا كيفاش راني نعجن، ما نعجنش بالعقل، راني كي شغل نقطع في العجينة. هذه الطريقة تساعد مادة الجلوتين باش تخرج، ومن بعد العجين تاعكم ولا الخبز تاعكم يجي شباب ويجي مفشش كما يقولوا. كملوا الطريقة ان شاء الله تعجبكم. اكن تزمرم ستكميم سويفكيا اكن تزمرم اتكميم كامل كينيا سوامان ميم سوامان يفقد اشكيث يعني بعد توي من ريزولتا سوان نون يفقد خفيف داير ميث نتشا مداون دينيغ او يني وستحيفو مالا شغل البريوش ديفا فوالا ذواكي ذوايق يقن اكزاكت شغل البريوش صافي شغل ليبونج كيني او يني ناس ذا خفافان ماضي ماضي صافي فكثات كندحيت ونارو ودي فاغور منون للطب. حبيباتي هنايا في هذه المرحلة تقدروا تكملوا بالحليب، بصح انايا كملته بالماء وخرج روعه. شوفوا الطريقة، لازم تتسرح شوية العجينة، ما يوصلش كيما السفنج ويدي باسي شوية المطلوع باش هكذا يجي خفيف وهشيش كي تقرصوه وتحطوه يطيب. لازم تكون العجينة تاعكم خفيفة كما راكم تشوفوا. العجين بهذه الطريقة ما يعيش وتخرج النتيجة روعه، خصوصا في الاسفنج المطلوع في كل العجائن والله العظيم يخرج روعه. هنايا خليته يرتاح شوية باش هكذا يتشرب ونشوف الا نزيد له الماء ولا لا. لا ذاكي ثورة تجي اختي استعفى شوية وكنا الزرع ماذا سانو غامان خاطر مي كتوايا غو سانو غا باسكو يحاول ثم يتنجبل ذاكي اذحف غامان خاطر كون سانو غامان ادي فرح يويا ومن بعد تشوفوا يا راه ديال البلا ما مثلا ايوا كنا ذيب مقيتات يشوفوا ندي تسكنه ولا ميطود ناروك الله الله سورتو الاسفنجم كي يتفاغ يتفقد اشكيت. ذاكي ثورة داويغ شوية من الزيت اكنا ترى غير لاباتني سفلى كان وترى غدايا ميدويا غتوايا من كتقرصا وترى على الفور ادب. حبيباتي هنايا نحكمو شوية زيت ندهنو به يديا باش هكذا نحكها للعجينه ونحطها تخمر، ومن بعد تشوفوا كيفاش نقرصها في السنيوه باش نحطها تطيب. تبعوا كامل الخطوات، على بها نقولكم ما تخلوا حتى خطوة، خطوة كل خطوة مهمة. على بالها راني واسمو نطول في الفيديوهات mais بصح معليش الفايدة خير. لو كان نقصر كاين حوايج ما نحطوه لكمش mais بصح على بها نطول في les vidéos تاعي. ان شاء الله يا ربي تدوا الفايدة وتشجعوا كولا، شجعوا كولا باش هكذا كولا تستمر للقدام و ما نوليش للور ان شاء الله. ذاكي ثورة هاني على اختي وكنا تايا ميثوية ما كهتوايم اتي الدما وتقرصا فغتي دنكسنا تحفوين بغروم تقرصا وسيسينا اتفرقا في لي بلا كل يوم ترى غير بلا واحد خاطر خمار تحفوين تيم قرانين اكن تزمر مكون وتخمم لا فورم كاري كل يوم هذه خميني سيهون. المهم مكي ونقرا كلس لاباط موفا لاباط لا فورم الشغيون ون كل يوم هذه فن كنيسي هوا يمكن يختار غاسك تخمر تيمضورين ثبات كانت ويم امكي دفات فات داش كي تمام لا ميطود كي تخمر كيني اشكيت كميت كان وتويم فرجت متقرا. حبيباتي كخمرت العجينة انا خرجوا لي زوج اسمو خبيزات. نتوما قرصوها صغار كبار ومدوا لها الشكل اللي تحبوه. المهم كما نقول دائما العجينة هي الاهم وهي الاصح. كي تخرج لكم العجينة نتوما شكلوا كيما تبغوا، فننوا كيما تبغوا، بصح الصح في العجينة. داكي ثورة غتجي غتستعفوا شي طاح. اما كتوايم مع هاد ال plat ال four دهنا شوية la margarine تاكا un bon goût. وهذوك ماسي غتيطالي غوك ديال ال plat كون فكيت la forme يوني هو انا كي داون دنيا كاين خمرت كان هكا تيمضورت و même temps سيسينا غير فاسني ودي الزيت وكان غتسهي وتيحو la pâte ني. حبيباتي هنايا باش تسهل لكم، باش تمشي لكم العجينة مليح، دهنوا يديكم بشوية زيت وسرحوها كما راكم تشوفوا باش هكذا تمشى بالخف وتجيكم على وجه واحد. كملوا la vidéo حتى الاخير. كيما نقول لكم دائما شجعوا كولا. وستسيتي تا كنت ذي ثعبطني يقمم يا فنا ذا ركني وكنا وندفع ما تشوف وتشورا رادوي يا نوس تسيتي تا ميحة ما ثوغاي ترقق ماضي ماضي هي قد تتجم شوية l'épaisseur ماشي تزورات ميح ضا ماشي ترقق ما كي كان توايم mais قد وميا فنيا كل غا كنت بس قرا اتشاردوي هي قد تحسن بلي كي تاذير كلها سينا دبب ثاقي سوا تكوبين la pizza وتكوبي خاطر تكاس الشباحة ما تشوفها كي تسب تكاس la forme تجي. من بعد كي تسقموها مليح حبيباتي تحكموا هذيك ولا السكين ولا حاجة تقطعوا بها، قطعوا بها هذيك العجينة باش يمد لها شكل شباب، يخرج تخرج على شكل الزهرة ويمد لها وجه الله. ومن بعد ديروا شوية سانوج عليها ولا شوية جلجلان هكذا قبل ما تنتفخ ما تختمر، باش يحكم عليها هذاك السانوج وما يطيحش من بعد كي تطيب. ذاكي ثامس تكزم كلي في كامز د la forme كاع توايم سينا ستعمل السانوج. السانوج كي خطا ما استعمل ولا ما تشوف ذي طفوك فلاس. ايوا كي من بعد ما ثب ودي غليا لا هي نثلا une autre astuce وستثلاث السانوج مثلا ملايين ارثس après جار ارثس السانوج نو بعد تذهنم توك ملايين. ايوا كنتي ملايين غاد تفتوك لي السانوج ني ناجل جلاني خاطر des fois ما نثت غادي تفسس دور كلينا ما تكتمط voilà ما كتوايم ثوايم ري غاسوك جلجلان après ثوا تغمى وتجرى تاهي mais ثويا غادو غايا غوص. هنايا حبيباتي خليتها تختمر للمرة الاخيرة ومن بعد انتهاء تطيب. كما قلت السانوج نديروه في الاول باش هكذا كي يطيب ما يطيحش. ذاكي ثورة هنايا حكمت صفر بيضة شوية قهوة شوية خل، خلطتهم كامل مع بعض ومن بعد حطيتهم على وجه الخبز خبز الدار تاعنا باش هكذا يمدلها وجه شباب. نخلطهم كامل ومن بعد ندهن بها خبز الدار تاعنا. اما كتوايم ذاكي مع افرزني تملالتنا اوراغني تملالت راني غاس شوية الخل خل اني غاس شوية من القهوة باش تيفكو ذميهان وغرو منا غير خبز دارنا. كذا وندني السانوج هاري غاس avant هذا راه ملايين اي غار وكني غادي يطف ودي غليا ما تيتزما صافي طفتوك ملايين. اما كتوايم اذكمية غير كل اسرا اسمي السانوجني هذاك سرساغ سميتها الجلجلان ثلاثة ستالا بعد كمية غادي طالي غير كل ملايين. هنا يا حبيباتي كي نكملو ندهنوهم كامل ندوهم لل four يكون شاعل اقصى درجه، ومن بعد كي يطيب من تحت نشعلو له من الفوق. لازم تعسوه باش ما يتحرقش خاطرش كي تشعلوه درجه عالية صافي يطيب بالخف، لازم تعسوه. وتشوفوا النتيجة في الاخير خرج كي القطن خرج الله الله. ميت كفا مال كل ذاين تذهنم سفلى وبغرو من وين سيسينا تاوي مع ال four وتشهي من ال four حاله ما يكفى. خاطر باش تجيب بالخف وديفا خفيفة، خاطر ما يلي يعطي الفورة ونديفا ذا خفيز ونديفا زاي هاديفا معجن داخل صافي. ذا كيماش تشايضي ال four شوي la pizza ماش تشايض تفضل la pâte لا لا سيسينا غتاوي مع ال four كذا وندنيا اش تشايم حالة ما يكفو ال four نون ميكبوس وهدا هذا تشايم سفلى. مني غاوند يفغد خفيف اثنا مكديفا كيني سحارقه شوية نتحمي لا تحمي غرو ما ذيب كل كل يوم مكي يحمي ويحميث كل يوم مكي تحمي كل يوم يخدم امك يبغى يحرق راه يعني mais يفغد كان دزكوا غاش كيف يفغد دم القطن. ونديني خاص خاص تيتزرا بليك اكون يعجب. هاي ليك الخبز تاعنا كيفاش خرج، خرج منبل، خرج فارغ من الداخل، خرج اللون تاعو شباب، خرج كي القطن. ننصحكم تجربوه، وصفة في القمة، وصفة رائعة، قد ما نشكر فيها قليل. على بالي إذا سيتوها تعتمدوا عليه. ما تنساونيش برك بال j'aime، بال commentaire اللي طلع لي ال moral، راني ن insister عليكم. حاولوا كولا باش هكذا كولا ت avancer للقدام ما توليش للور. ثاني هي نبورتا ثقا la vidéo ان شاء الله اللي خفيفة في الاول، ان شاء الله la vidéo كن يعجبن، ان شاء الله هذا غير ما تسيم قريدة ذا وانتيني جا كنتي لهنا جا كنتي لامان ثقلتني ان شاء الله.